السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اليوم في مقطع جديد، وهذا المقطع هذا غيكون مهم بزاف. علاش؟ اليوم ان شاء الله غنديرو كوريكسيون ديال تي دي. بالنسبه لتي دي غادي تلقاو في لاباج فتحي كور واللين ديالها غادي تلقاو في الوصف من طبيعه الحال. دونك على بركه الله نمشي من اول اكزرسيس. عندنا الاكزرسيس الاول فيه 4 ديال لي زانتيغرال خاصنا نكالكيليوهم. صافي غنبداو بالانتيغرال الاول. دونك على بركه الله عندنا الانتيغرال الاول égale l'intégrale de pi sur 3 pi sur 2 ديال d de x divisé sur de x. صافي هذا هو الانتيغرال الاول. كيف ما شفتوا الشباب غير قلدوا واش الناس اللي ما شافوهاش راجعوا المقطع. اشنو كنمشيو كنشوفوا هاد الفونكسيون هادي كتبان لكم هنايا. Donc 1 sur sinus كنبوزيها كتساوي 1 de vx 1 divisé sinus de x. صافي دونك كنمشي لهاد الفونكسيون هادي كنبوزيها كتساوي wx. وشنو كنمشي ندير؟ كنمشي نحسب w ناقص x اول غيقل في الغيقل ديال بيوش. صافي دونك كنحسب w ناقص x. دونك w ناقص x égale 1 sur sinus ناقص x égale moins wx. Très bien. دونك هنا ملي عندي w moins ناقص moins x كتساوي moins wx. علاش؟ حيت عندي sinus ديال moins x très bien égale moins sinus de x. حيت sinus fonction impair. صافي دونك هنا شنو غادي نبوزي؟ غنبوزي cosinus. très bien. Donc on pose u égale cosinus de x. Donc انا عندي u كتساوي cosinus غنحسب لا ديريفي ديال u. لا ديريفي ديال cosinus très bien c'est moins sinus. سي موان سينيس. نتمنى يكون واضح. دونك الناس اللي ما واضحش ليهم شونجمون دو فاريابل يرجعوا المقطع راه شارحو كامل. دونك هنا دي دو اي عطي موان سينيس دي دو اكس. دونك من بعد شنو كنشوفو لي فور سي اكس ايكال كنحطو لي زيكس وكنشوفو اي شنو غتساوي. اكس كتساوي ليا بي سيغ 3. دونك هنا u شحال غتساوي؟ كوسينيس ديال بي سيغ 3 سي 1 2. سي اكس ايكال بي سيغ 2. دونك u شحال غتساوي؟ إلا كانت كوسينيس كتساوي بي سيغ 2 ف u غتساوي 0. علاش؟ كوسينيس ديال بي سيغ 2 تري بيان سي 0. دونك انا من بعد ما شفت اشنو غادي نبوزي الكوسينيس جبت دي دو اي جبت لي بول. من بعد غادي نجي نشوف هنا كيفاش غادي نحسب على الكوسينيس. كيبان لي هنا عندي غير السينيس ولكن خاصني نعرف شي فورميل يكون فيها الكوسينيس. قبل هذا كنشوف انا خاص تكون عندي دي دو اي. دي دو اي شنو هي؟ السينيس دو اكس فوا دي دو اكس. دونك هنا عندي غير دي دو اكس. دونك شنو خاصني ندير؟ تري بيان خاصني نضرب السينيس ونقسم على السينيس. هادشي اللي غادي نشوفو دابا. دونك هاد الانتيغرال هذا اش غيولي يساوي؟ غيولي يساوي الانتيغرال من بي سيغ 3 بي سيغ 2 sinus de x d de x divisé sinus de x. وكاري بطبيعة الحال. علاش؟ ضرب فوق في السينيس وتحت في السينيس. عرفتو علاش؟ حنا عندي دي دو اي انا خصني سينيس دو اكس دي دو اكس. صافي علاش ضرب في السينيس فوق وتحت؟ دابا هنا السينيس كاري شناهي؟ هي ان موان كوس كاري. هاولي الانتيغرال من بي سيغ 3 بي سيغ 2. هنا نلقى سينيس دو اكس دي دو اكس. هنا نلقى 1 موان كوس كاري. صافي دونك كيف كتشوفو دي دو اي كاين هنا موان سينيس دو اكس دي دو اكس. دونك هنا خصني نضرب واحد موان. إلا ضربت هنا في موان غنخرج واحد موان برا يعني ما درت والو. صافي دونك هادي ولات هي دي دو اي وهادي هي 1 موان اي كاري. دونك اجيو نغيرو كلشي. صافي كلشي غادي نشونجيو لي بور. اكس كتساوي بي سيغ 2 اي كتساوي 0. اكس كتساوي بي سيغ 3 اي كتساوي 1 دومي. صافي موان سينيس اكس دي دو اكس
moins sinus x de 2x هي d de y هذه d de y 1 moins u كاري صافين دونك الشباب هنايا عندي هاد الموان نقدر نقلب لي بور غتولي من 0 حتى 2 راكم شفتو في البكالوريا إلا فهمت شي حاجه مرحبا في لاباج تاعكم جاوبوا صافين دونك هنا كيبان لي بلي واضح الشباب الا مشيتو لي فونكسيون بريميتيف اللي حطيت في لاباج فتحيكور غتلقاو البريميتيف ديال هادي البريميتيف ديال 1 ديفيزي 1 موان اي كاري صافي بغيت راكم شفتو في اس 1 ديفيزي 1 موان اي كاري دونك البريميتيف ديالها شنو هي مباشره هي ln مناش من 0 1 sur 2 1 demi ln ديال 1 plus x ل 1 moins x صافي دونك هذه هي البريميتيف ديالها دونك هنايا اشنو غنديرو غادي غير نعوضو بالنسبه لهادشي اللي ما شرحتش الشباب راني شارحو من قبل صافي دونك هنا غادي نحسب الصور بشكل عادي 1 دمي غتبقى برا الان هنا غتولي عندي 1 بليس 1 دمي هي 3 سيغ 2 صافي وهنا 1 موان 1 دمي هي موان 1 دمي هادشي كامل خافي ندخل عليه ان دونك هنا من بعد غادي نعوض بزيرو ناقص غنعوض بزيرو 1 ديفيزي 1 دونك ln دو 1 سي 0 دونك هنا لا ما كنعكس راسي صافي لا ما تبقاش تكتب هنايا دونك راه هادشي راه كافي خايبين دونك هنايا شنو غنمشي واحد جوج مع واحد جوج غنضربو في لافاس غتبقى ln ديال لا فالور ابسولي ضروري صافين لا فالور ابسولي ضروري ديال اش ديال موان 3 دونك هي ln دو 3 هي 1 دمي ln دو 3 شوفوا انا درت لا فالور ابسولي غير باش ما نلقاوش مشاكل صافين دونك هنا نتمنى هاد الانتيغرال يكون واضح لان راه ساهل ماشي شي حاجه هو قوه الملاحظه اللارجيه ولي بريميتيف حاولوا ترجعوا ليه صافي دونك هنا هاد الانتيغرال الاول ها هو ساليناه غنمشيو نشوفوا الانتيغرال الثاني من بعد ما نمسحوا السبوره دونك الشباب من بعد ما مسحنا السبوره غنمشيو نشوفوا الانتيغرال الثاني غنشوفوا كيفاش غادي نتعاملوا معاه دونك هنا عندنا هاد الانتيغرال هذا الانتيغرال من 0 سور 2 دي دو اكس ديفيزي 2 بلس سينيس دو اكس صافي هنا في الغير دو بيوش من غادي تجي تبدا تعوض ما غاديش تعطيك هنايا صافي ما غاديش تعطيك علاش حيت غتخرج لنا خرجت لك الموا غتخرج غير هنايا دونك هنا ملي ما غتقدر تجينا الغير دو بيوش في القضيه اش غنمشيو نشوفوا واحد شونجمون فاريابل بسيط اللي هو تي كتساوي طونجون ديال اكس على جوج راني كنت شرحته مع الغير دو بيوش اللي ما فهموش يرجع يشوف المقطع بطبيعه الحال دونك هنا كنبوزيو غنبوزيو واحد تي اش كتساوي كتساوي طونجونس ديال اكس على جوج صافي من بعد غادي نمشي نجبد دي دو اكس هاد المره غنجبد دي دو اكس علاش غنجبد دي دو اكس حيت انا ما عنديش شي حاجه باش نجبد هاد تي هادي ما عنديش شي حاجه هنايا باش نقول راه غندير ديريفيت تعطيني تي دابا هنا غنجبدو دي دو اكس صافي اللي جبدنا هنا دي دو اكس شحال تعطينا دابا نتوما في المقطع اللي داز راه كتكتب لكم دي دو اكس مباشره كتبت لكم سينيس وكوسينيس مباشره دابا هنا غنشوفو كيفاش غنجبدو دي دو اكس دابا هنا الا دخلنا الارك هنا والارك هنا غتولي جوج ارك طونجونت ديال صافي ولا ديريفي ديال هادي انا غندير كان لا ديريفي دابا انا دخلت دي دو اكس انا غنديريفي ملي غنديريفي غتولي عندي لم دي دو تي ولكن هنا غادي ندير لا ديريفي صافي لا ديريفي ديال جوج ارك طونجونت هو جوج 1 ديفيزي 1 بلس تي كاري دي دو تي صافي دونك دي دو اكس نتوما شفتوها كتبتها مباشره كان اللي بغى يعرف كيفاش جبدناها الامور بسيطه دونك انا لقيت هنايا دي دو اكس صافي دي دو اكس هاهي لقيتها نقيدها هنايا دي دو اكس شحال هي جوج
divisé 1 plus t carré fois d de t. صافي. دونك من بعد اشنو غادي نجي نشوف؟ غنشوف سينيس. سينيس شحال كيساوي؟ سينيس اكس شحال كيساوي؟ هو 2 تي ديفيزي 1 بلس تي كاري. صافي. هادشي راكم شفتوه في الاولى بكالوريا. الناس اللي ما شافوش هادشي راه قلت لكم المقطع السابق راني شرحت فيه هادشي مزيان، غير باش تعرفوني اشنو كندير هنايا. صافي. دونك هنايا باقي ليا من بعد غنشوف لي بلان سي اكس ايكال سي اكس ايكال. دونك هنا غنشوف الا كانت اكس كتساوي 0، الا كانت اكس كتساوي 0 فوا فهاد تي شحال كتساوي؟ عندي هنا تي طونجون ديال 0 سي 0. سي اكس ايكال بي سور 2. دونك هنا تي شحال كتساوي؟ طونجونت ديال بي سور 2 على 2 هي بي سور 4. طونجونت ديال بي سور 4 تري بيان هو 1. صافي. ما عرفتش كيفاش طونجونت راه هو سينيس الكوسينيس راه غادي تبان لك راسين دو 2 سير 2 إلى راسين دو 2 سير 2. دونك هنا عندنا تي كتساوي 1 لا تي كتساوي 0. اجيو نبدلو هاد الشونجمون هذاك كامل. شنو اللي عندنا؟ اي 2 إلا انتيغرال مناش هنا كانت عندي من 0 سي 0 0 1. صافي. دونك هنا جوج غادي تبقى بليس سينيس. سينيس هو اسمو فوا دي دو اكس. فرا دي دو اكس ها هي دي دو اكس هي جوج دي دو تي ديفيزي 1 بليس تي كاري. دونك اللي كيكونو فونكسيون كاملين مثلا جوج بليس سينيس جوج بليس كوسينيس ولا بصفة عامة ا بليس سينيس ولا بليس كوسينيس نفس الميثود. صافي. دونك هنا غادي نمشيو نسامبليفيو هاد الحساب هذا اي 2 انتيغرال من 0 ل 1. دونك هنا غنحاول نوحد المقامات. اش غيولي عندي؟ غيولي عندي 2 بليس 2 تي كاري 2 بليس 2 تي كاري بليس 2 تي. تري بيان بليس 2 تي. دونك هنا ملي واحد المقام هذا غيطلع فوق. صافي. غتولي هي 1 بليس تي كاري فوا 2 دي 2 تي 2 دي 2 تي إلى 1 بليس تي كاري. نتمنى يكون واضح. دونك هنا واحد غير مقام وطلعت هادي فوق. دونك هنا كيف كتشوفو 1 بليس تي كاري مشات مع 1 بليس تي كاري. دونك هنا عندي واحد فاكتور كومان هو 2. صافي. كيف كتلاحظوا دونك 2 غنمشي مع هاد 2 هادي اللي غنفاكتوري بها. دونك الانتيغرال غيبقى من 0 ل 1 ديال اش؟ ديال دي دو تي ديفيزي تي كاري بليس تي بليس تي. صافي. دونك هذا هو الانتيغرال. الشباب ملي كيكون عندي الانتيغرال بحال هاد الشكل هذا 1 ديفيزي تي كاري بليس تي بليس 1 ولا هنا واحد الحدوديه من الدرجه الثانيه. دونك هنا كنحاول انني ندير فاكتوريزاسيون ديالها نلقى التعويل ديالها باش نحصل على واحد القضيه ديال ارك طونجونت. دونك انتبهوا معايا كيفاش غندير فاكتوريزاسيون ديال هادي. سيبوزون مثلا اون بوز بي دو تي كتساوي تي كاري بليس تي بليس تي. صافي. دونك هنا هادي اللي بغيت ندير التعويل عندي واحد القضيه بسيطه. ملي كتبان لك تي كاري بليس تي غير تي كاري بليس تي دونك هنا غادي تكون 2 فوا 1 دومي تولي تي كاري بليس 2 فوا 1 دومي تي بليس. دابا هادي بدايه ديال متطابقه هامه تي كاري بليس 2 فوا 1 دومي تي. دابا هنا 2 فوا 1 دومي فوا تي. شحال خاص تكون هنايا؟ خاص تكون 1 دومي او كاري هي 1 سور 4. صافي. متفقين. دابا انا عندي 1 راه هو 1 سور 4 بليس 3 سور 4. صافي. متفقين. دونك هادي شنو هي؟ هادي متطابقه هامه هي بليس 1 دومي او كاري بليس 3 سور 4. صافي. دونك هادي هي دو تي. دونك انا لقيت فاكتوريزاسيون. هنايا الا بغيت نزيد نبسط غتولي عندي دو تي بليس 1 او كاري على 4 بليس 3
3 sur 4 صافي اللي هي من بعد شنو غندير هنا غتولي في دو تي اش كتساوي 1 sur 4 facteur de t plus 1 de t plus 1 au carré plus 3 très bien plus 3 صافي الشباب دونك غنبلاصي هادي في الانتيغرال وغنشوف شنو غيوقع اي 2 l'intégrale من 0 ل 1 دونك غنبلاصي بي دو تي هادشي اللي لقيت غادي نبلاصي شحال كيساوي دونك نعرف 1 sur 4 de t plus 1 au carré plus 3 نعرف دي دو تي دونك هاد 1 sur 4 غادي تخرج برا غتطلع غتولي هنا 4 l'intégrale من 0 ل 1 دي دو تي divisé de t plus 1 sur le carré plus 3 صافي دونك الشباب هنا واحد القضيه غنشرحها الا كانت عندي ارك طونجونت ديال اي بريم شحال هي اي بريم اي بريم بلس ديفيزي 1 بلس اي كاري شفتو في اس 1 دونك هنايا من بعد شنو غادي ندير انا ملي درت اي بريم ديفيزي 1 بلس اي كاري سيبوزون ما كانش هنايا عندي 1 كانت واحد العدد واحد الغير مثلا عندي مثلا ملي كتكون عندي اي بريم ديفيزي 1 بلس اي كاري دونك راه بريميتيف اللي باغي نلقى انايا دابا هاديك درت الشقاق باش نوريكم بريميتيف كيفاش كنجبدوها هنا لقينا لقيناش صافي دونك هنا شنو غندير عندنا لاستيس سيركل هي شنو هي 1 sur la racine de صافي مثلا هنا كانت او كاري غتولي هنا شحال غتولي دابا 1 sur la racine de a fois a tangente ديال u sur la racine de a صافي دونك هادي فين ما تشوفوا هاد الكتابه هادي فالبريميتيف ديالها هي هادي صافي مباشره بلا ما تبقاو ديروا شونجمون الى اخره دونك هنا غتولي عندي 4 قبل ما نكتب هاد 4 هادي غنشوف هادي شحال كتساوي الديريفي ديالها شحال كيساوي باش ما نكثروش عاود كتبه شوف هادي شحال كيساوي ديالها بريم ديال 1 سي 0 بريم ديال 2 تي سي 2 صافي دونك هنا شحال خاص تكون اي بريم هاي عندي هنا اي كاري كاين شحال خاصها تكون اي بريم تخي بيان اي بريم خاصنا هنا 2 دونك هاد 4 هادي غتولي هي 2 فوا 2 دونك هنا هادي غتحيد تخي بيان نتمنى تكونوا غاديين فاهمين فيها شنو غندير هنا غتولي 2 l'intégrale من 0 ل 1 2 تي بلس 1 بيان كاري ديفيزي 2 تي بلس 1 au carré plus 3 فوا دي دو تي دونك هنا الامور راه ولات واضحه شنو باقي غير نبلاصي الارك طونجونت فاش غتولي كتساوي 2 غاسين 1 غاسين 3 très bien 2 sur غاسين 3 غادير ارك طونجونت ديالش très bien طونجونت من 0 ل 1 ديالش ديال u sur racine u شحال هي 2 t plus 1 sur racine 3 très bien دونك نتمنى يكون الامور واضحه القضيه هنايا وضحت مابقاش عندنا مشاكل دابا هنا شنو بقى غير الحساب بشكل عادي اجيو نحسبوا هذا الحساب هنايا ونحطوه هنايا غنبلاصي 2 بلس 1 سي 3 سي راسين 3 سي راسين 3 صافي دونك كتولي ارك طونجونت arc tangente racine 3 كنا arc tangente ديال racine 3 شحال كتساوي très bien كتساوي لنا بي سور 3 صافي غنعوضو ب 0 2 فوا 0 سي 0 1 sur racine 3 sur racine 3 sur 3 دونك arc tangente ديال racine 3 sur 3 غنبداو تحسبوا هادشي هذا بكالكيل بطبيعة الحال arc tangente ديال racine 3 sur 3 بي سور 6 صافي
دونك هنا غنعوضو تبقى عندنا 2 سير خاصنا 3. دونك هاد طونجونت ملي عوضت في 1 عطاتني بي سير 3 بي سير 6 ملي عوضت هنا ب 0. دونك نوحدو المقام غنضربو هنا في جوج وهنا في جوج. جوج ناقص بي هي بي غتبقى عندنا هي بي على 6. دابا بي على 6 في جوج على جذر 3 هي شحال؟ هي 1 sur 3 par 5 صافي. دونك فينالمون كنلقاو بلي اي 2 عندنا 1 sur 3 par 5 3 صافي. دونك نتمنى يكون واضح، جميع المراحل اللي درتي يكونوا واضحين. كالكيل حتى هو عاودو فيريفيو، اي حاجه نتلاقاو في الكومونتيرات. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا، نتمنى تكونوا استفدتوا من المقاطع السابقه. ما تنساوش تشوفوا لاباج فتحي كور حاط فيها تي دي باش نكملوا ان شاء الله في الفيديو التالي. غنخدم لي زانتيغرال رقم 3 ورقم 4 بطبيعه الحال. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا مره اخرى. دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه.